موزاييك FM، تبع الموجة. بالنسبة للشباب من 18 حتى 39 سنة، اليوم جيت باش نشارك في الحملة الوطنية للتلقيح وباش ننجحها. أكيد تونس بحاجة للشباب، اليوم لازمنا الكل نتوجهوا لمراكز التلقيح ونقوم بالتلقيح اللازم تاعنا. أدعو كل الشباب كيف يمشوا يلقحوا، وإن شاء الله نهاركم زين، وإن شاء الله تونس غدوة خير.